شوفوا تبارك الله على خير. شوف تبارك الله، هذه مانكا فيها الخير، هذه فيها كيلو. شوف تبارك الله، شوف سبحان الله، فيها واحد. شوفوا كيفاش نية، شوفوا شوف تبارك الله. انا نقشكها تبارك الله، بسم الله. شوفوا على خير تبارك الله. شوف هاد العام موجود مانكا تبارك الله، الخير والخير الثمن مناسب هاد العام الحمد لله، جات في الخير والله العظيم الا تبارك الله. شفنا هاد الخير الحمد لله، كلينا مانكا. العام اللي فات ما كانش، هاد العام اللي تبارك الله الخير ما بقيناش كنلحقوا بطاطا ومطيشه، دابا جانا كنلحقوا مانكا. مانكا رخيصة على بطاطا ومطيشه، والله العظيم. مطيشه وبطاطا كنجيبوها بالقياس، دابا نقدروا نجيبوا مانكا وما نقدروش نجيبوا بطاطا ومطيشه. هاد العام بطاطا ما بغاتش تهود ومطيشه ما بغاتش تهود، بصل شويش بالحق دابا بصل عاود بدات كتغلى. ايوا عندك ما تعمل، لا حول ولا قوة الا بالله وصافي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي فيه وصلنا. كنا كبطاطا كنجيبوها هادي مانكا كنا غير كنتصوروا معاها، كناش كنقدروا نلحقوها. دابا العكس، بطاطا خصنا نتصوروا معاها مطيشه، وهادي ناكلوها، هادي غنبداو نخضروا بيها. ايوا شنو نقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله في وصلنا. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا دابا نقشكا وناكل هاد المانكا، حناكلش بوحدي تبارك الله الخير. نقشكها ونقطعها ونخليها، اللي بغى ياكلها ياكلها معايا. عندكم يقولوا في عقلكم غناكل هاد المانكا هاكدي كاملة تبارك الله فيها كيلو، هادي ولا كليتها غدا واقيلا نصبح في السبيطار الله اعلم. صعيبة ناكلها كاملة بزاف، وهادي ما خصهاش تاكلها على الخوا، خصها تكون واكله شوية. المهم دابا انا قلت نقشكها وناكل اللي قديت عليه، واللي بقى عاود ياكل اللي بغى عاود. المهم عجبتني، شفت غير المنظر ديالها كبيرة تبارك الله، قلت غنشكيها كبيرة. اول مرة كنشري مانكا كبيرة بحال هادي. وما نقولكمش شنو خارج هاد العام في ال dessert، في الفروطه خارج التوت framboise، framboise تبارك الله على خير. بحق ماشي في تطوان، في كازا حنا عندنا الغلا حقيقة. اي والله في كازا الخير تبارك الله، اللي ما بغاش يعيش في كازا يكون عندك غير الدار ديالك وطونوبيك، ايوا وجي بقعني في كازا. اما الخير موجود كاين تبارك الله. ال dessert حنا والله الا كلشي غالي، حنا bourgeois واقيلا شافونا bourgeois عليها غلاو علينا الفروطه، والله ما كنقدروا نلحقوها غالية بزاف. هادي مانكا كنشريها 3000 فاك، 30 درهم 60 ريال كنشريها من تطوان، والله العظيم كنتشهاها وكنشريها. هنايا الحمد لله جيت بغات كليتها هنايا 15 درهم في الكيلو. ايوا كنجي وتبرعت مع راسي الحمد لله حق. وما ديك شني فومبواز تبارك الله ما كنتش كناكلو في الحقيقة، دابا جيت هنا كليت فيه وحلو حلو حلو عسل. حنا ديالنا حامض بحال كاع والله ما كنهبطو، ما كنتش كنحملو كنقول لها لا انا ما ناكلش هذا ما كيعجبنيش، دابا رجع كيعجبني حيت حلو. ايوا الحمد لله. المهم نتمنىكم تكملوا هذا الفيديو كامل وتفرجوا. المهم انا نقطعها ونوريكم في التوصيل وتشوفوا باش ناكلها. تشوفوني كنتعذب معاها، هي كتزهق عليها باش كنشبكها هيدا، شوف كنشبكها كنتعذب معاها تبارك الله كتزهق، هي موقوفة مانكا كتزهق. شوفوا كنشبكها هي تبارك الله مع تبارك الله كبيرة توصل علي بالخير وهي كتزهق لي. المهم انا نقطعها ونكمل التقطيع ديالها ونقطعها في التوصيل ونوريكم في التوصيل التقديم. المانكا ديالنا قطعتها ها هي، شوفوا دابا يا سلام غناكلها. ها هي بسم الله. قاعدة فمه وحلوه حق الله العظيم، زيونه مانكا واعرة واعرة واعرة. شوفوا انا غناكل واحدة اخرى ما سخيتش اصلا مزيونه، ما تزولاش نطقمك. انا نوريكم فروطه اخرى اللي كنت هضرت عليها. شوفوا شوفوا على خير، شوفوا شوفوا تبارك الله، شوفوا. شوفوا، شفتوا؟ تبارك الله الخير. ها framboise وحب ملوك، حب ملوك. هدايا، هذا الامير، هذا الامير دو الامراء هدايا. يا سلام، عم الشان ومشان. هذا 60 درهم، 50 درهم، بحال العروسه. هذا الا كليتي خصك هذا غالي، هذا ما نقول لكمش هذا غالي. هذا تا هو ثمن مناسب. هذا وهذا تبارك الله ثمن مناسب وموجود، موجود عنده في كرارس الخير. الحمد لله، والله العظيم الا كليتو مزيون حلو. شوفوا حتى هذا مزيون. هذا في خبركم حتى جيت هنا عاد كليتو، ما كنعرفوش نكذب، حتى كليتو عجبني مزيون. اما هذا قلت لكم هذا ما كنشوفو ما كنقول ما كنزعمش عليه، ما عجبنيش ال couleur ديالو. ملي جابتو عجبني، قلت لها هادشي مزيون. شتي هذا توت باقي غير اسمه مزيون. المهم نتمنىكم تكليكوا على جرس وتدعموني وتشجعوني، والله يرحم والدين. كملوا فيديو حتى الاخير، نتمنى يعجبكم وشكرا والسلام عليكم. يا سلام على الفروطه. ايوا بالصحة والراحة والسلام عليكم. ما قالتلاش، غدا.